من بين اخطر الحوادث اللي وقعت في القفز بالباراشوت، واحد الراجل كان واقف عند باب الطياره، شوية شي واحد دفعو يطيح بلا باراشوت. واخا هاد ال situation اللي هو فيها، ما كانش الخوف كيبان في عينيه، بالعكس ركز على واحد خونا اللي كانت عنده الباراشوت وبغى يوصل ليه. بدل الوضع باش كان هابط باش يزيد في السرعة ويقدر يلحق عليه. ملي وصل لعندو بداو كيتقاتلوا، حيت عرفوا كان باغي يخطف منه الباراشوت. حتى واحد ما بغى يسمح فيه، حيت عارفين باللي اللي غيبقى بلاش غادي يطيح ويموت. واخيرا البطل ديالنا قدر ياخذ الباراشوت منه وركل داك خونا الاخر. بالزربه لبس الباراشوت وبدا كيتحكم في الحركة باش كان هابط باش ينقص من السرعة. الاحساس بالفرحه اللي كان حس بها ما غيطولش بزاف، حيت غيبان ليه الراجل اللي دفعو جاي من موراه وقاصدو. البطل ديالنا شاف فيه وحاول يهبط بسرعة، ولكن الاخر لحق عليه وحاول يعضو في رجليه. بالزربه البطل ديالنا فكر وفتح الباراشوت ديالو، داكشي اللي خلاه يطلع لفوق وتفك منه. ملي الراجل اللي كان تابعو حاول يفتح الباراشوت ديالو لقاه ما خدامش، وجا منشور فوق واحد الخيمة ديال السيرك. like و subscribe.